ديك الصبه لازم تريق ديك الصبه شي عاد لم الساعة مش معدودة. صدقني حاجة. ايه تسوديها. عملة زيد شي باش تجي رطبه la soudure، لازم la soudure تكون lisse. ايه مش لازم تحمر، انا نقول القصبة كي تحمر اسمها لحقت 600 درجه. بزاف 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 c'est bon très bien. Très bien. Souder la deuxième. هاي سخونة هذا. أو ما تحمرش، عود هز ال chalumeau تاعك ما تخليهاش تحمر بزاف. شو l'argent تاعك من وين لحقك، شوفي وين لحق ولا ما شفتوش. C'est bon. شوف كي تسخن بزاف وين يلحق. شوف حتى لهنا. شتو يسمى خسارة تاع l'argent.